إخوتي وأخواتي في كيمنيتس وألمانيا، السلام عليكم ورحمة الله. تخيل لو أن ابنك في يوم من الأيام هو الذي يطلب منك ويقول: أبي خذني معك إلى المسجد، لدرجة من الحب والتعلق ببيوت الله أنك إذا أردت أن تحرمه أو تعاقبه منعته من الذهاب إلى المسجد. ربما يكون هذا المشهد حلم، لكننا نطمح أن يصبح حقيقة. نحن الآن معظمنا نحن الذين نطلب من أبنائنا أن يذهبوا معنا إلى المساجد، بل نهدس طوال الليل وندعو الله أن يكونوا أبناءنا مع صحبة صالحة وفي مكان صالح. المشكلة هي ليست في المساجد أو القائمين عنها، فنحن لا ننقص تعب وجهد أي إنسان في بيت من بيوت الله، وجزاكم الله عنا كل خير في الدنيا والآخرة، ولكننا نشعر بأن المساجد في هذه البلاد يجب أن تكون غير تقليدية. إذا كنت تعتقد ذلك أيضا، فامنح ابنك 5 دقائق من الوقت وشاهد هذا الفيديو إلى نهايته. الحلم والمشهد في المقطع السابق لا يمكن أن يتحقق إلا إذا وجد مكان يستطيع فيه الشاب، وأقصد أنا الشاب أو الشابة، أن يقضي وقت طويل بدون ملل، ابتداء من نادي للشطرنج، نادي لكرة الطاولة، نادي للرياضة، نادي فيه دورات كمبيوتر، دورات برمجية، لغوية، دورات حرفية أو حتى مهنية. هناك مكتبة خاصة يستطيع فيها الدراسة والتركيز، مرافق مع صحبة صالحة في مكان يستطيع أن يتعبد ويقرأ القرآن ويستمع إلى دروس. هكذا مشاريع طويلة الأمد لا يمكن أن تبنى إلا إذا وجد مبنى ملك تتوارثه الأجيال جيلا بعد جيل. وعلى هذا أسست جمعية التكافل لشراء نادي ثقافي اجتماعي ديني لشباب وأطفال هذه المدينة. هذا الشراء لا يمكن أن يتحقق إلا إذا بني على أساس الشفافية، التعاون من جميع أهل المدينة، والانتخاب الحر. يعني اليوم جمعية تحتوي على 70 عضو، غدا أنت ممكن أن تشارك وتصبح عضو وتصبح ممثل لهذه الجمعية حتى تحقق أحلامك وأحلام أطفالك. الآن نحن في صدد المفاوضات النهائية مع مبنى مناسب جدا لأهداف ونشاطات هذه الجمعية. هذا المبنى يتألف من 3 طوابق، هو قريب جدا من الجامعة، من السنتر حوالي 2 كيلومتر، مؤمن من ناحية المواصلات العامة بشكل جيد جدا في منطقة لوترفيرتل، فيه 20 مصف خاص به. المبنى سابقا كان عبارة عن نادي رياضي وصالة لتعليم الفنون، أي أن فيه غرف ومساحات واسعة جدا. الطابق الأول يصلح لأن يكون مصلى للرجال مصحوب بكافيتيريا، منطقة خاصة كمكتبة للدراسة والتركيز. الطابق الثاني فيه غرفة واسعة جدا تصلح لأن تكون مركز للأنشطة الرياضية ككرة الطاولة للشباب. في غرف أخرى صغيرة كمركز للدورات اللغة، دورات تعليمية حرفية أو مهنية. يضاف إلى ذلك الطابق الثالث غرفة واسعة جدا تصلح لمصلى للنساء مصحوب برياض للأطفال. المبنى ربما يحتاج إلى صيانة في الطابق الأرضي وفي القبو من أجل إجراءات العزل، كما أنه محاط بمنطقة سكنية، ولذلك نحن بحاجة للترخيص، وقد تقدمنا بطلب عند الباوأمت قبل أسبوع تقريبا لترخيصه من أجل أن يكون مركز للأنشطة للجمعية. وبعد موافقة الباوأمت بإذن الله نستطيع أن نخوض في المفاوضات النهائية مع صاحب المبنى من أجل شرائه. المبلغ المطلوب هو 250 ألف يورو، يضاف لها حوالي 30 ألف يورو تكاليف المكتب العقاري والفراغة. إذا أعجبك المبنى وتطمح بأن تبني لك ولأبنائك في هذه المدينة شيء أو لبنة، فساهم معنا ولا تبخل على نفسك. والسؤال هنا: كيف تستطيع المساهمة؟ المبلغ المطلوب هو 280 ألف يورو. الأخوة في الجمعية إسلاميش كولتور فيراين قد تعهدوا بتحويل حوالي مبلغ 25 ألف يورو مباشرة للجمعية. هناك مبلغ 20 ألف يورو جاهز للتحويل من أخ كريم عاش في هذه المدينة 9 أشهر وشعر بحاجة الشباب والأطفال لهكذا مركز. هناك حاليا في حساب الجمعية حوالي مبلغ 8000 يورو من اشتراكات وتبرعات لعام 2020، أي أن المبلغ الشبه مضمون هو حوالي 50 ألف يورو. السؤال الآن: كيف نصل إلى مبلغ 280 ألف يورو؟ المشروع الأول هو مشروع لبنة.
وهو عبارة عن مبلغ 1200 يورو من كل أسرة، يكون كاشتراك وبنفس الوقت هو تبرع فقط من أجل الشراء. فلو أن 100 أسرة في مدينة كيمنيتس تبرعوا كل أسرة بمبلغ 1200 يورو، لحصلنا على مبلغ 120 ألف يورو كاشتراك لعام 2020-2021، يضاف إليها تبرعات فقط من أجل شراء هذا المبلغ. هناك بعض الأخوة التي تقول أريد أن أتبرع بمبلغ أكبر، مبلغ كبير، ولكن أخشى عدم الوصول إلى اتفاق بسبب عدم استطاعتنا جمع المبلغ الكامل، أو بسبب عدم موافقة مكتب الترخيص لاستخدامه كمقر للجمعية. وهناك حلين. الحل الأول هو التعهد الخطي، وهو أن يكتب لنا الأخ تعهد خطي بأنه قادر أو أنه سوف يحول هذا المبلغ في الشهر الأول أو الشهر الثاني عند توقيع العقد. وهذا التعهد الخطي لن يكون ملزم إلا عند توقيع العقد مع صاحب العقار، ونحن بحاجة إلى هكذا تعهدات. بدون أن نعرف الكلام لا يكفي، لا نستطيع أن نقول لصاحب العقار لدينا مبلغ 280 ألف يورو فقط بالكلام. نريد تعهدات خطية. وهنا على سبيل المثال تعهد خطي من أخ ب9,000 يورو، هنا تعهد خطي ب5,000 يورو، تعهد خطي ب2000 ب1000 ب1500 يورو. نحن بحاجة بأسرع وقت ممكن أن نجمع هكذا تعهدات خطية حتى نستطيع أن نعلم هل نستطيع أن نجمع هذا المبلغ أم لا. الحل الثاني أيضا لمن يريد أن يتبرع بمبلغ كبير، وهو عقد القرض الذي أنشئ من خلال محامي مختص. هذا عقد القرض يستطيع من خلاله الشخص أن يحول المبلغ إلى حساب الجمعية، ونوقع معه هذا عقد القرض لمدة سنة، بحيث أننا في حال لم نستطع شراء المبنى نستطيع أن نعيد له هذا المبلغ بدون أي مشاكل. يعني إن شاء الله أي مبلغ، أي شخص مبلغ كبير يستطيع الإنسان أن يحوله إلى حساب الجمعية ضمن هذا العقد، عقد القرض، بإمكاننا أن نعيد ذلك المبلغ إلى صاحبه في حال عدم الشراء أو عدم موافقة مكتب الترخيص. المشروع هو ليس مشروع جمعية تكافل، وإنما مشروع الجالية، كل الجالية في هذه المدينة. فنحن نحتاج أن نتعاون مع بعضنا البعض لإنشاء ولتحقيق هذا المشروع. فساهم معنا بقدر قيمة ابنك عندك. لمزيد من المعلومات أو الاستفسار أو حتى الدعم، الرجاء التواصل على الرقم التالي الواتس أو على بريد الجمعية. وجزاكم الله خير.